بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون الذين ينقضون الذين ينقضون الذين ينقضون عهد الله عهد الله من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه عهد الله من بعد ميثاقه عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل أن يوصل ويفسدون في الأرض ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون أن يوصل ويفسدون في الأرض في الأرض أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون كيف تكفرون بالله بالله وكنتم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها
أتجعل فيها من يفسد فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ويسفك الدماء ونحن نسبح ونحن نسبح بحمدك بحمدك ونقدس لك ونقدس لك قال قال إني أعلم ما لا تعلمون أعلم ما لا تعلمون أتجعل فيها من يفسد فيها أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ونقدس لك قال قال إني أعلم ما لا تعلمون أعلم ما لا تعلمون